شوف هنا يا كابو، انا بديك 3 خيارات، يا تعرسني يا تعرسني يا تعرسني. شوف الخيار اللي بتقدر عليه، وغير كده تاني ما تتصل لي. يا سمر انا قلت لك مواضيع العرس دي ما تشيلي ليها هم، تبقى عليهم مستعجلة ليه؟ يا اخي اقول لك كلام اديني شهر والله اجيب لك اي حاجة دايرة. المهر انا بجيبه لك 6 مليار. خلاص يلا اسمع كلامي، لو في مهر رصيد جنبك قال لي حول لي قروشي كلها بنكك. تفصل في وشي انا؟ كويس. اسمع كلام محمد ادم. اها على معك 200 جنيه؟ يا اخي والله انا ملينا ما عندي. يا اخي داير انزل رصيد يا اخي، شوف السنة دي تنزل رصيد والله انا والله ملينا ما عندي. شفت ملينا ما عندي ريال. شوف يا كابو، انا مشيت الذهب والحمد لله ربنا رزقني بالقروش دي، فيا اسافر بيها يا اعرس بيها، تنصحوني بشنو انتو؟ حبيبنا موضوع العرس ده شيله برا من راسك. يا اخي قول انت عرستها، احتمال تعرس المرة دي الليلة وتخسر قروشك، بكره الصباح تصحى تلقى ماتت. بعدين اول حاجة العرس ده مسؤولية وانت ما بتقدر عليها. وموضوع السفر، داير تسافر تركب الطيارة كده بوب طيارة تقع وتموت وتكون خسرتها. لكن يا مان القروش دي انت ممكن تساعد بيها الفقراء المساكين. اقرب حاجة انا غير صاحبك مسكين اموره جايته، تقوم تعزني بالقروش دي يا صاحبي، انا بقوم بظبط بيها اموري اللي زار يفتح عليك. والله دي نصيحتي لك، كم دار تشتغل بيها اشتغل بيها، ما دار تشتغل بيها تندم. والله نصيحتي لك يا اخوي، يا القروش دي ما تفكر فيها كثير ذاته، جيت للزول بديك النصيحة ذاته، دار اقول لك القروش دي تاجر بيها، تجيب بيها مخدرات، توزع، تكون موزع، والله قروش تجيك بالهبل. بدل تشيل شنطه يكون عندك حساب في البنك، حساب ثقيل تعمل لك خزانه في البيت. هذول القروش دي تجارة بس، مخدرات. انا والله ما توقعتكم كده، دي نصائح لكم هسي. انا افتكرتكم تنصحوني بها حاجات سمحه، حاجات فيها فايده انا اقدر اطور بيها نفسي ذاته بالقروش دي. انتوا اصحابي الوحيدين اللي انا لجأت لهم، انا ناس بيتنا خليتهم القروش دي ما عارفينها، جيتكم انتوا عشان تنصحوني بها حاجة افيد بيها نفسي وافيد غيري. ناس بيتنا تنصحوني بحاجات زي دي، حاجات ضارة، حاجات ما اتوقعتكم كده. انا والله ان شاء الله افتح لي دكان في السوق استثمر. اسمع قال لك يا اخي اسمع كلامي، البلد دي ما مضمونه هروبات وكده، بكره بعد بكره ما تشوف البلد دي امنه كده، بكره بعد بكره تقوم حرب. والله شفت داني ما تلم فيها حاجة، شفت حاجاتك دي كلها بيشفشفوها. وبعدين الله كيف؟ على ما يبدو انه انت دار تتمرد، لكن اقول لك كلام بالتوفيق، ربنا يوفقك. شايف الشجرة ديك؟ فرجت موني قروش وداعا يلس. اوري المرة دقنا على والي يا بيبي. تقبل كيف ده زمن كيف اللي مشتاقين ده ما زمنه. انا مش قبيل قلت لك بعد شهر بيجي بيتقدم لك اسبوع، شنو اسبوع؟ بكره جوا بيتكم. تعال اقول لك بكره شنو؟ اسي اسي جايكم اسي ده. يلا سلام. يا حماد كيف حالك؟ ان شاء الله طيب. يا اخبارك كده؟ نختصر الموضوع ده. العربية اللي قلت عليك البيضة ديك عارفها علينا، اجيك سعر ديك عارفها اجيبها. يا اخي شنو بكره يا ولد؟ عارفها علينا حسه دايرة حسه. خلاص ما مشكلة، قروش كاشه ولا تخاف. خلاص. اها انت يا معلم، اها موضوع القروش كيف يعني؟ اها كيف؟ الجسم يا سوف. والله اقول لك كلام، انت تشيل ربع انا بشيل النص والربع. شنو ربع يا معلم؟ انا شغلنا ما انجزنا سوا حبيبنا. المهمة دي قايم بيها انا. النص بالنص، النص بالنص، نص بالنص. ايوه نص بالنص بس. ها لا تبلها براك يعني. وحدث ما حدث.